السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يعطيكم العافية يا رب جميع. اليوم وصلتنا بيوت موبايل iPhone حديثي من ال iPhone 11 ل iPhone 14 Pro Max، بالإضافة لعدة ألوان وبالإضافة إلى ميزات جديدة بهذا البيت رح نحكي عنها هلق إن شاء الله تعالى. خليكم معنا. هذا البيت مثل ما انكم شايفين اجى بهذا اللون الفخم. أول شيء هاي الظهرية اجت من نوع المعدن، هاي الظهرية اجت معدنية، زائد الحواف اجت بلاستيك، من هون اجت بلاستيك. هون في إله الشاحن ال wireless المغناطيس، يعني اللي بيدعم الشحن اللاسلكي. طبعا اجت هون بدائرة شفافة مشان يبين اللوجو تبع الموبايل. إضافة بلورات الكاميرا اجى إلين حماية، طبعا هاي الحماية اجت حرارية وليست بلاستيك جلاتين او نايلو، اجت بلاستيك حراري للحماية، زائد بيدعم شحن ال wireless مثل ما انكم شايفين. يعني من هون اجى معدني قاسي، بحيث اذا وقع الموبايل على الارض ممكن هادي ينكسر، بس الموبايل ما بيصيبه شيء. وبنفس الوقت مشان ما يصير كحوطة بالموبايل اجت الحواف بلاستيك مثل ما انكم شايفين، سيليكون. هاد اجى منه عدة الوان. اول شيء في عنا هاد اللون، وفي عنا اللون الثاني مثل ما انكم شايفين. هاد لل iPhone 11 كمان رح نشوفه مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا جمالية البيت، عن جد فخم كتير. هون بينكتب نوع الموبايل iPhone 11. هذا من جوا بيجي هيك السيليكون مكعب بحيث الموبايل يثبت يقعد ماكن هون. بالإضافة مثل ما حكينا شحن ال wireless وحماية لبلورات الكاميرا، عدسات الكاميرا. برجع بكرر هدول الحمايات يجيني حراريات، يعني هذا البيت بسموه ال original، تمام. وفي عنا اللون الثالث اللي هو لون المور، لون ال 14 Pro Max نزلت بهاي النسخة، اشتهرت فيها، هو لون المور مثل ما انكم شايفين. لهذا الموبايل 12 Pro Max. انا عم فرجيكم الالوان كيف رح تكون على الكاميرا. الالوان جدا رهيبة. الميزات مثل ما حكينا في منه ل iPhone 11، 12، 12 Pro، 13 Pro، 13 Pro Max، 14، 14 Pro، 14 Pro Max. اولا نحكي بموضوع الشحن. نحن في عنا شحن لجميع بلدان العالم باذن الله تعالى، العربية والأجنبية، في شحن وين من كان، قطعة أو أكثر من قطعة، ولكن يفضل بالشحن يكون في أكثر من قطعة كرمال الأجور تتقسم على القطع ما يرجع غالي. هلا هذا البيت سعره نحن عنا بالشركة بتركيا سعره 15 دولار، يعني ما يقارب ال 325 ليرة تركي، سعره 15 دولار. هذا البيت اللون عمله من ميزاته اللون مستحيل يروح مثل ما انكم شايفين. هذا اللون مكفول، اللون هذا بيضل مثل ما هو ما بيغير. مجرد انه هذا اللون اختفى او تغير او مح، بامكانك تبدله مباشرة، واذا ما حسنت تبدله بتصور لنا اياه وبنرسل لك تكلفة البيت وبيضل عندك البيت. هذا اللون original ما بيروح، وهذا بيدعم الشحن ال wireless اللاسلكي مثل ما حكينا، حماية لبلورات الكاميرا. سعره 15 دولار، في منه شحن لجميع أنحاء العالم. بإمكانك تاخذ قطعة أو أكثر من قطعة. الميزات، أهم ثلاث ميزات، إنه اللون ما بيروح مثل ما حكينا، إنه حماية لبلورات الكاميرا حرارية، إنه شحن wireless 100%. في بيوت البطارية لما بتركبها هيك، بطارية ال MagSafe بتركبها هون ما بتمسك مزبوط. هذا المغناطيس عمله original، مجرد حطيت البطارية بتمسك بشكل قوي جدا، يعني مستحيل تفلت بسهولة. هذا البيت هو وهذا سعره، وإن شاء الله يكون قدمنا لكم شيء بفيدكم. للتواصل أنا راح أكتب رقم الشركة بالتعليقات، فيك تتواصل معنا واتساب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.